الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، مرحبا بكم إخوة الطيبين. مبارك برات أحواتي كابز حلف درستات أب مقابر كابز قبر وانجلات تيدز تقصكو قال درستات نيرو صمو قبيلة دما حنت درسي مملأتا كهبدلي زد ما خاصة أب حبرة سبنا قند خبز الرأى خوينو كلنا دما خنا مهارلو سلازلنا زدينا تنادما كمتم بني إسرائيل رب سبحانه وتعالى قال سبات كابهم قسيعوا بنيرو السود ما انتايو لتما قطعيهم مخنيات جيغاتات النار ايو جيغا مخانو النافلطو تم بالو مالتي رب رقيمهم بطعمي رقيمهم مالتي كابت مرقم نخم فرح دما قديتانا خون قال أي دما تبولو تصنت ناي أمة محمد انتايو انتلنا ناب صبغ مقدي معدان وههاب كاب حماق مقدي نخين رحق دما نمع عاد بمخاننا مالتي سلازي أبتي زيارة القبور أبتي زيارة ناي قبر زقبر جيغاتات كقدف سلازلو طراي كم دما اتي حقي بخي ما قد كتاب سنة زمت عينت زيارة القبور دما خنقبر واجب سلازخاني مالتي سلمنا حزم اسمه رسول عليه الصلاة والسلام زيارة القبور بجاهلية حما كوميدي يقتلوا بحرق الرسول عليه الصلاة والسلام بتي دعوانا بتوحيد الناقبرون كله أبت قبر خير كاس قبر شركيات مسرعية تقليلو وزو قدايكو قد كم زلوه حبروهم زيارة القبور زبال أي تقبرينو ندق نستيو خن ندق تبعتيو كي تقبرو زبل تأزازا محلاليفهم عليه الصلاة والسلام زد ما نتي توحيد كحفز سلازلوه مالتي وما خاط تقبرز قبر وانجلات اب شرك خبصحون كم زخل سلازفلتا كلكلوهم خلاص الكلاميتو قبر بالكات ملس دحريو قال اي سب مسموته طريخه قبر قصخه تخيل اين برن مخاد بدحر زيت توحيد كفلتو جميرهم شرك زبحال نجر عينتاتو ناب شرك دو زبصح مساللات كله مسفلطوه حدش حق متيو كنت قد نهيتكم عن زيارة القبور ألا فزوروها فإنها تذكركم الآخرة سيعبوز ما تحقيو أنا خلكي لكم نير زيارة القبور تقبروا انت حجتو خينو زيارة خون قتصلوا مغنياتو زيارة القبور كو يوم القيامة خذكركم يرو صحابة رضي الله عنهم دما نزا حديث تكبيرهم كما يجيرهم زيارهم زقبر دما تماهيرهم يم كم من زيادة قند حتو أب حنقولنا هتمتزل لواز خبركم حواتي كم من عباي حتو أبوتاتنا تسنيحهم لنا صبوق أبوتاتنا ككتاب سنان تمركيسهم شبتي أتسنيحهم زتنحوا لنا صبوق نختلو نو كوغبرو صنيحهم بزي چبطي انت خوينو نزي سب زغبرو زلو نابتي ميزان ناي شرعي نقمطمو مش شرعي السماع تخوينو نقبلو تصاراري مش شرع تخوينو دمانو نصغو زيا اب صلام عيننا خنغبرالنا زيا قاعده زيا سلازل الصحابه كم من
إنا نعلم زبل بحنقولهم أتوا رسول عليه الصلاة والسلام ناب قبر خيدر أمه تقتلوها انتهي الرسول عليه الصلاة والسلام زيارة مسقبرة أمها أبت قبري صالحين اللو علماء اللو شهداء اللو زب ما قدسوا الناس جبت زلنا مالك توم زمتو عبيت الصحابة رسول بعلو بإيدو في حيروز قبرم سبت ناتم زيارة قبر كله انتهي السلام عليكم دار قوم المؤمنين أنتم السابقون وإنا إن شاء الله بكم لاحقون اللهم اغفر لأهل بقيع بالنيرو جمرت السلام تانتم مؤمنين يخون يدو دعا قبر الله السلام عليكم رز خبركم أحواتي سلام نعخم يخون أنتم مؤمنين كم منتي سلام كب كل حمق نقر كب عذاب القبر كب عذابنا آخرة عبايت حستوز الله ويازي خالي جيزخن متسينا اتي دعاء دما سمعهم صحابة قديمكم من اللهم نحن دما سعبتكم هنا اللهم يا رب تغفر لهم حتى كالله نزم زمتو مؤمنين مالتي تودئ قرزوئي من لس رسول عليه الصلاة والسلام زيادة حتر من أختي صحابة دما قرزوهم تماريسهم إذن زيارة قبر زدالي بدحرزين تاي قبر صحابي كيدي دولو تم مؤمنين دعاء قبر لهم تودئ كالي زقبر نقرات اللوز بالتخينو حادثة دما كاب شرعو وزعي قبر الله مالتي ومؤذي صالح ديو إلا دما نزي صالح سمو بزي قدس نتعصاتو خيرنا أبتقبرنا تو زي دلي مجنان نقبر تخيرنا كابزي صالح تبلو زلخا زعابي وصالحين سي صحابين بل صحابة سب جنائهم بزي زخونة نزاع بزي زخونة ترطر فتم رسول كيدو مغفرة حتى لهم نورو كسب جنائهم الجنة تبشروا شهداء جن نوعون كيدو ظلمنا أي نبرنا جزي صحابة ولا دحر صحابة خبطهم تابعين مالتهم دحري متي ظلمن ريوز لنا جيجاتات القبر خير كانت صالح ملمان دحر زمتين نعبنا زيارة القبور لقبر ني أسحمة ما لدما زخبركم حواتي النجاشي مالتي قال السبات أحمد النجاشي بلو كلهم علماء المؤرخين أهل السنة والجماعة وانت سمامعهم سنة يزسبزي رحمه الله أسحما يزبها الأحمد ينبر كوينو كم نزي نجاشي رحمة الله عليه زياراناتو بزح سبي قبر نبت قبرناتو مالتي أهو قدم ما زيارة مس قبرو زتفل على عينت أبايات ويتغبارات الرأبز أبو السبعي صالح ديو نعم بزيت ترطر تابعي ديو هو تابعي صحابي وكرر تابعي خاب صحابة يبلطنو أي بلطني دحر صحابة دما اتهم زبالة السبات تابعين يبهلو زد ما حد خابتهم تابعين الصحابة رضي الله عنهم زقبر لهم طبق نقرات أكد مربي سبحانه وتعالى اللو مالتي تزقبقو عسبي بربي ركبو رحمة الله عليه طيب نحن دما انتخيلنا نعوخم كون أب آخرة دما نعو زمسلو سبات أب قلنا خونو ندلي أب جنة دما مصعب يطرنفنا بحنساب نخلهنا القبر ناتو دما كاب زقبر منكرات ناتو يخون ولا نيكالوت صالحين بزح له مالتي أولا قندي زيارة نجاشي زقبر سب زبزح انت حديد كايو نمنتي تقبر الله خانتين كان تابلك
نوعيكم كن كل منابلك انتي دا اتا دعاء تقبراسي كاب أجزاخا أب أخت قبراخ الله تبلت أب أتقبرا دعاء عقاتية بالله قلتيفا تخيلي أتأتب لك هذا غلط والله حدا سب كمان يبلنا دعاء تقبر تري لخا أنا بقبرنا يا نبي عليه الصلاة والسلام كيركا أب أتقبرا قبر تري أب أتقبرا دعاء تقبلنا تلواتي لنا تقاقي خانو بلو يلا نزي كومزبل لنا بدين الإسلام دعاء أجزخا دعاء بجزبله كابتا تقبر جن أب قبر خير كاز قبر دعاء زي أبدين الإسلام كان بدع يزحسب معناته قبري نتوما يتزول لسب دعاء تقبر له أمبر طيب نبع لها أب أخير ككل عينات دعاء أب أخي جيركات أب أخير كاتقبرا دعاء تقبلنا تلواز بالاعتقاد انت اللي هو هذا باطل هذا باطل لكن زيارة القبور تقبر نعود دعاء تقبر نع خدمة كم ترسول زقبروا نقول لنا غفر لنا نعو غفر لنا عنخا غفر لنا كتملس قلت تقبلنا تناي دعاء زدليس نبغى خير له يلا كابو حلف زبلد ما اتزد ليو نجر توسل بتي موت قبره ما انت اكله رحمن حتى كلنا ما انت اكله زناب زنبلنا ما انت اكله ولاد حبنا كم ز عينه النجرات كا زقدد مالتي زي منكرات زخبركم احواتي ابدين الاسلام تزتتصلأ نصق ايو رسول يقبروا ولا حدا خب صحابي يقبرون ولا التابعين ولا أهل السنة والجماعة يقبرون مالتي سلزتهم خلفاء الراشدين كي ترفوا زخل كلوانا قردما نحن كل كلو لازم هو بجاه ناي نجاشنا حتى كلنا أو بجاه النبي عليه الصلاة والسلام أو بجاه الصالحين كم إلك دعاء أي قبرين يقول ولا بدك ولا ببركة فلان ببركة ناي موسى مرب أو النجاشي أو بدوي أو عبد القادر الجيلاني أو فلان إذا خلوا زقبر نقرات منكرات يزقبركم أحواتي بدعة مالتي نرب سبحانه وتعالى قد حطت تريليخا بزي واسطة ما انت اكله اي تبل اخر لخا نرب سبحانه وتعالى بزي واسطة حطته مالتي قال ايضا ما الجلوس عند القبور ابتقبرو خف في الكا زتفلا لي عينت حرود مقبار توزيع الطعام مقبي معدال زي كل يخاني بل إذا قداي زي قص بقص نتم موتات بلبخا زعابي بوتا متهبم دحار دما بقوم توسل تقبر نعوم واسطة غير كان ربه لما تجمر عب شركة ودق الله المستعان وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا ثم بطات ابتجزيتي ندقوا من تابلو منيرو نتم طاوتكم اي تقدفوا ولازم حموشته اسماتهم تقيسهم توسل نربخت حتى انتري لهم بزيهم غيركم حتتهم نفس الشيء لما دما كن دي منكرات ابشر كده بصحة من تاين تيلنا اتوما القبر زلو موتات
زعابي بوتا بلبخاتهم بأون غير كان رب سلتحتت مالتي سلزي نحنا خبزخنو قدلنا بركة خب رب سبحانه وتعالى مهانه نفلت لنا خلاص بركة خب رب تري إذا سبزي أب قبر زلو قبراتو مسح غيركا دراريزكا ويدما أبو خيدكا حريدكا أبو خيدكا خان رب لمين كايوز مص بركة يلن سلازي إذا زوسخ زلو نغرات إذا غفحفح مالتيو رسول عليه الصلاة والسلام قبر ويبلنان تا رسول زغبراتهم صحابه زغبروات تقيسياي بدحرز زمت زلو عينتات دما كل منكرات كابو دما تزغدد خاصة بزي شهر الله المحرم دحر 3-4 معلتنا أتولنا حدش ورحي ناي هجرية أبزور حزي خاصة بعراق أب مصر أقلقل عدتات بعد نيجيريا قبور طواف زقبر سبات له نتقبري يخلوه بزي قدس من يتي أقبر زلون أنا أي قدس الناني ولا النبي يخون صالح يخون طالح يخون إذا يكون أنزا قدس النان عنا إذا تقبرو عينت انت يوتي فردناتو أب عين الشريعة إذا تريت ذلك بسنا مالتي وسودما أقبر طواف مكبر طواف انتي مالتي انتي لنا بشرع عبادي رب سبحانه وتعالى شريع لنا بوتو فلط ساعته فلط طيب طواف عبادي توتا دما اب كعبه طواف تقبر اب حج ودما اب عمره مالت حجاز قبر وي عمره قبر نتا كعبه يخلا كابزا بوتا زي او دما طواف نقبر كم زي بلا اتدينا تنازو بلوي مراتو طواف عباده انتلنا عباده دما رسول ابي علمنا انتلنا بتا كعبه مالت اب عمران حجه كابزو وصاخه اب قبرنا حسين قبرنا بدوي حتى النجاشي ابو دما طواف قبرته خينو اذا شركيو مس رب سبحانه وتعالى شرك مقباريو كوم دما اب دين الاسلام زي تعزز كايو رب دي عززو نغرات كبر صحاب علخا ممهاز مالتي سلازي اسين يانا تناز خبركم احواتينا نقبرهن كيد نكلنا ولا نين انبياء يخون ولا نين صالحين يخون ولا نين بيتسب يخون ابو خيدنا صلاه كنسجد يكونا ابو خيدنا دعاء رب ابو خيد كاسل زقبللك ابو طراي كيد كا تغبر لك مالت يكونا ابو خيد كا تحرد لك مجبخ تعدل لك أبو شمعتات كتبره طواف كتقبر أب تقبر خيدك أسمات نيتموتات عدتن تاريخن كله ختصحفه طواف كتبره زي كونن تا رسول زقبروا فلطيا دعاء نعون جير لهم تمديسو زي تحت من أختنا يا رسول عليه الصلاة والسلام توديا لكن أبو خيدك شرق نايتي قبر زلو مدراز أبدوز مسل ضريح تقبرلو أبو طواف كتقبر أويات صراخ تعصتات استفل عليه عينت لمنا تموت مالتي هذا كله بدين الإسلام زلو يكون نخبركم حواتي دحر دمات الزيارة تأكبك
عبد شهر الله المحرم تأكب كزياراني أصحمة رحمة الله عليه النجاشي زغبت منكراتي قبرنا تموهان تفدتنا لك خمت رسول عليه الصلاة والسلام زقوبرا رأي لي السمع لي زي بالله بالرسول ليتي خيد نيرو حتى عائشة خير عيد تخمن عائشة تريني الله من نابلة زدق قسم يسيلو تسيلهم نفت قبر خيدهم دعاء غيرهم قلتفهم تمليسهم مهداتو زيارة القبور عبادة عبادة نقد قبر دمان زيئة نعونا يتأكبنا نخيد سنق خال علكا جيل يوم دما قربان كو قبرو بقيع تقل قلح يزم أقول خارب طراي نخوقني يخدو زي كنا انت مشروع كندي تخاليف كندي كيلومترات نويح مسافة ناي معلتات كيدم أبو زي تدلي جيغاتا زقبرلو إذا دما يقدف اللوو زغبركم أحواتي قند دما أبتي مجتمعاتنا أب سلمنا ويدما أب منغو أمنت سلمنا قند الدخمت أب حيلنا الدخمت زر إنقر انتيلنا إذا منكرات رايفاي نحنا خنحيل انتدلينا بزحنا يكون نزقدس قانقنان بهرنا يكون نزقدس تاريخنا يكون نزقدس زحالفو جغانو الناقص اركا منصا زي يكون نزقدس ابزاز اللخا ساعات تقبراز اللخا عباداسي الكتاب السنان ጭብጥ ይርካ ሐሊኻ استقبرا طراي مالتي اب شركن توديقنا اب بدعان توديقنا سي ربب لعل صلاه تخعوتنا رب حيل خهبنا ابدا مليسي خدخمنا امنغونا عغرغر امنغونا طميتن ጭንቅን መከራን امنغونا زي مسمع مفللاي يمتص مالت لكن زي شركيات وبدع انت قديفنا زربانا خطر نفيو بزحنا حيل خهلوي رب سبحانه وتعالى دما مسانا خون مالت ولذلك ابتو مجتمعناتنا تزقبر منكرات صلواس لزلوو كومو دما بمقدي قرآن سنان فتو سلازي يعني نصق سلازو خانا ربون بعد سلازي فتو كنقد فلنا كبر دل مالتي زيت ملخص نايز درسي زحلفة وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.